هذا شنو هسه؟ هاي الاجنحة بالفرن. اليوم احنا شفنا مشويات الكوخ، خلي شوي نركض نسوي رياضة قبل ما ناكل ونشوف ايش عنده اكلات. السلام عليكم صديقي. السلام ورحمة الله. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. احنا دا نمشي وشفنا مشويات الكوخ. هلا هلا. شو تقدم؟ عيني انا اقدم اجنحة على الفحم واجنحه بالفرن وتكه. حلو. أي. بالفرن؟ بالفرن. هذا بالفرن جديدة يمكن هنا. تمام، احنا قبل ما نطلب نريد نعرف مكانك بالضبط وين. انا بشارع الملويه، من تجي من يم الجمهوري يصير على اليسرى، ومن تجي من يم سيدنا على الهادي يصير على اليمنى. سيدنا علي الهادي من هنا من أي. تجي يصير على اليمنى. اريد تشكيله من كل حاجة. حاضرين. يلا. تفضل. صار جاهزات، هسه نروح على الفحم. هذا كم قطعه بيه مال الاجنحة مال الدجاج؟ الاجنحة خمس قطع. خمسة، ايش قد سعره؟ 1500. 1500. أي. حلو، وهذا؟ التكه 2000. 2000. أي. شنو تنحط لفه؟ تنحط شنو؟ التكه لفه ونفرات، والاجنحه بحدها تنأكل، طيابتها هي تنأكل هيك. يعني مباشر. مباشر، اي. هذا شنو هسه؟ هاي الاجنحة بالفرن. الاجنحة بالفرن. أي. تقريبا ايش قد تستوي؟ 10 دقائق يعني الى ربع ساعة. حلو، هاي السرعة يعني كلش تفيد الزبون. وهم بنفس الوقت ما اقدر انطيها نار عالية قوية قبل، اقدر استويها لازم أسرع. استواء إيه، على على كيفها. كيف، على مود تستوي وتطلع مضبوطة. هاي الاجنحة تجي بهذا الشكل، ليمون، خضورات، طماطم وطرشي. طبعا الاجنحة هيك تتذوقها وهيك تاكلها. هاي اللفة مال التكه دجاج تجي بهذا الشكل. انصحكم جدا مشويات الكوخ، هذا ابن مدينتنا، مشروعه بعد بدايته. ستوته. ستوته. اتمنى ان تدعموه، مشروعه بعد بدايته يستاهل الدعم، والطعم للامانة كلش طيب. والاسعار؟ والاسعار اكيد مناسبة، وعنده توصيل، اهم شيء عنده توصيل، والاجواء تخبر قدام الملويه.